الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسن كما أحسن الله إليك. وقال تبارك وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وقال سبحانه عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تبارك عز وجل: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن جبرائيل عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، أخبرني عن الإحسان. فقال عليه الصلاة والسلام: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق الله وصدق رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تاسو بدل کړ دی تا ولا دی مایک وګورل لاندې نه دویم کې لګیدل دی صحیح ده. قابل صد احترام. حضرات، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسن كما أحسن الله إليك. وقال تبارك وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وقال سبحانه عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تبارك عز وجل: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن جبرائيل عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، أخبرني عن الإحسان. فقال عليه الصلاة والسلام: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق الله وصدق رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تاسو بدل کړ دی تا ولا دی مایک وګورل لاندې نه دویم کې لګیدل دی صحیح ده. قابل صد احترام. حضرات، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسن كما أحسن الله إليك. وقال تبارك وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
وقال سبحانه عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تبارك عز وجل: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن جبرائيل عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، أخبرني عن الإحسان. فقال عليه الصلاة والسلام: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق الله وصدق رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تاسو بدل کړ دی تا ولا دی مایک وګورل لاندې نه دویم کې لګیدل دی صحیح ده. قابل صد احترام. حضرات، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسن كما أحسن الله إليك. وقال تبارك وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وقال سبحانه عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تبارك عز وجل: إن رحمة الله قريب من المحسنين.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن جبرائيل عليه الصلاة والسلام قال يا رسول الله أخبرني عن الإحسان، فقال عليه الصلاة والسلام أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق الله وصدق رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. دا تاسو بدل کړ دی دا ولا دی مایک